أسعد الله أوقاتكم بكل خير. نحن الآن في أقصى الشمال لإيرلندا الشمالية، في أقصى الشمال في المنطقة الشمالية تقريبا إيرلندا الشمالية في UK، حيث الآن نرى الأمواج المتلاطمة وشاطئ البحر الصخري. انظروا إلى الشواطئ يأتي إلى أمواج متلاطمة في شاطئ البحر. إنها الطبيعة. انظروا إلى المكان هنا، مكان رائع جدا حيث الطبيعة. مع تحياتي عماد أبو صقر، إيرلندا الشمالية.